مغابين. والله ما يفتهمون شوي. مطايا. شو عندي ضربه رسول، ما عندي صوره قوية. ماكو صوره. يلا. حبيبي. هسه امتى تجيب العينات؟ قطعنا قبل المحافظة. شو نسوي؟ نجيب لنا نظارات ونجي. كل شيء. دي خربت بالعباس. ادري الناس جاي تبني، انت شو ما تخصص من عندك. ياي. انت موقفك شو يا اخوي مطيزيني انا، يقول هذا المطي شنو بالعراق؟ صدام يقول هذا الكلب شنو؟ يعني انا الكلب سواني. اي والله. كانت مو بالبرلمان سحبوه؟ لا انا دي ما ادري. شال ملابس القاطع اليوم وكاشخه بحيلك. ها؟ هو كلها صدام المنعول. خلق احبه والله. انت ايش بيه صدام؟ بالماء يسبح. ايش بديت بيه؟ مو مات راح. والله. الله الله خلص. مو الامريكان خنقوه؟ والله. تو شلون اول حكي قالوا امريكي مو عراقي؟ هاي كاتتني انا. قالوا مو عراقي والله. هو ليه؟ شلون هسه شو نسوي احنا؟ قل لي. جاي نسوي له صدام بعد وين يكضون؟ يكضون امريكان. والله يكضك صدام اللي لعب. والله طلع صور لنا. يطلع محمد بالماء يسبح عنده ماكينة. انا اقول لك شو هذا جاي. شنو؟ هذا نايم. جنازه رايحين. ها؟ واحد ذابحينه يجي. اقول لك. جنازه. حبيبي. شنو هذا البنيان؟ شنو هذا؟ البنيان ان شاء الله هاي بيتنا نسير عليهم، هم يذبحونا دجاجه. ايه. يسوون لنا طلي، نعاجه يذبحونا بالسكينة. ايه. هم نسير عليهم يوم من الايام نتغدى عندهم. اقول لك. حبيبي. شنو رايك؟ احسن حتى من تبني المنطقة بعد تبني كلها نوب، وياهم الشتاء العرب. ايه. راح يبنون نوبه بيوت جديد. وهاي البيوت هاي كلها يقلعونها، التيول هاي راح يقلعونها كلها. بساتينها بننظفها كلها. ماي نعطيهم، هم ندير ماي حلو. انت هسه انت هنا مخليك مسؤول عن المنطقة. اي انا صرت مثل صدام من يوم سووا لهم كهرباء وساسس لهم وزارة القرية. ايش رايك بهذا النعيم؟ حبيبي حبيبي. بالعافية. الله ينعم الله والديك. اللهم صل على محمد. انا الرئيس. شنو رايك؟ بكم قواوي زناقين انتم من هذا بالعراق؟ ما جايب المسدس وياي. وين المسدس؟ وين نظارات؟ اريد نظارات. تعال. ايش عندكم فلوس؟ وين البيكيس؟ وانا فقر. ها؟ بكيس وين؟ من كله مالي يرميني حطها براسي. كلب ابن كلب. اخ اجيب نظارات اخيك. لكن احسن نظارات. نظارات تطيب؟ ما كنت بيها دوده صارت على نظارات. جعبي. دوده السنة كلها صارت. راح ابوك منك الفلوس واشرد. اقعد ابن ابي طالب بعد ما تلقاني. اشتري به المرة اتزوج بيه. والله كان وين تلقاني هنا بالبيوت؟ اجيب لي بيت فارغ واختل بيه. القاني مرة اتزوجها. ما عندك مرة؟ ما اريد المرة، انا فوق طلعت. انت بتحب الفلوس. اموت على الفلوس. والله بالعباس. يقول لك يحب الفلوس ما يطب الجنة. ليه؟ ما يطب الجنة. يوم القعبه ما تبي كانت تعطيها فلوس. تنادي يعني مضرب. لا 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 بيه. اي ما ليش؟ لا تضرب. لا تضرب. احكي حكي عدل. لا تحكي حكي ماسخ. اقول لك. اي نعم. شنو رايك اذا حطيت كيف رايك صدام حسين يرقص؟ شلون يعني انا هم عندي صوت؟ صدام حسين ما يبرك المساعة طلع ويرقص. انت هسه ايش بلي صدام حسين بلوى. هسه خي ولا قندره يلا ولا تقول هذا المالكي. المالكي النوب المالكي العراق يلا. انت تحكي المالكي قبل الشيء. المالكي مو كاتله ابن عال يقولون صار تضرب. يا ابن عال. ابن عال هذا يصيح الجحفريه. هذا راح يركبك هذا. خله يركب. ولك بوز عليك. خله يركب. ولك مالك والله. خله يركب. يلا طلع لنا كذا طلع لنا. شو طلع؟ ابن عال طلع لنا. يا ابن عال. هاي صيح صورتك هاي. ما جايبه؟ لا بالعراق؟ حرامات ما جايبه. يوم قال صورتك هاي جحفريه. طلع لنا بروح لسه طلع لنا. ما عندي والله. لا ماكو فايده، احب ابو نعال. هو قتل المالكي. مو انت هم غير تارك عليك الحسين. هو طلع قتل المالكي كتلة. وجهك كنا نعال هالطوبه. لا والله. بالاصبع. والله. 45 ولا طلع خلينا نشوف صورته. حلوة؟ كافي. مو حلوة. مو حلو. حد ثاني يقول احلى منك. اقول لك خلنا ندق على ميثم هذا والله من يحاكيك السودن هسه. وعلي يموت على حسيب. عليك الحسين. ما هو نايم. يموت على حسيب يموت. نايم. ما له خلق الوادي. ولا كان مين جايبين هاي الطرقعات السوداء؟ خرب عرضكم شنو هاي الطرقعة؟ ها؟ هاي لها هدديتها شو يسوي بالعراق نيس خواتهم؟ ها هني ننتقل. لقيته؟ ولك ما يشيله. ما يشيله؟ ما يشيله. شو القضية؟ شنو هاي اللقمة ما يشيله؟ هاي قوية وانا. هاي ليش بنيتوه؟ بلاش بالفلوس. تصدر بلاش. عندهم فلوس كون ذولي. شو مالهم؟ يشتغلون. مو مثلك يشتغلون. ولا يكفون. شو يشتغلون؟ يبيعون عيوره. والله خوش تجارة وعلي هاي. بس لا تفر عير العراق ويشرد من العراق النوم كله. اقول لك. ها حبيبي. اكو خوش شغله تشتغل بيها؟ وين مالك حاب؟ لا. وين؟ معمل مال لحس. اي خوش تحسي. ها؟ وعلى اشتغل بيه. تشتغل؟ وعلى اشتغل. بيك حيل تلحس؟ الحس ايش ماني مال حس. ايش قد يومين توصل؟ ها دق دق. ايه. ايش قد توصل؟ يموت على الحسين ميثم. هلا عين هلا وهلا. الو. ولك وين مع وين؟ اي. والله بس. هذا واحد يريد يحكي وياك. واحد فين تعرف؟ الو هلا حبيبي، هلا هلا قلبي، هلا والله ساعدك. هلا حبيبي، هلا اللي قدامك. هلا انا بعد روح على بيك، شلونك؟ اليوم وين بعتوا؟ اليوم هنا والله يوم الجماعة مسوي لنا طلي. طلي اليوم جايبينه. اي والله غدانا طلي اليوم، تشريبه فاتت او طرش.